كلنا في ده مصر يا ريس، في ده مصر. أنا سعيد جدا جدا والله بيكوا جميعا طبعا، واسمحي لي السيدة الفنانة العظيمة سميحة أيوب، أهلا وسهلا بيك. إحنا كلنا سعداء جدا، وأنا كان عندي أمنية إن أشوف سيادتك وجها لوجه، وربنا حقق لي الأمنية دي. أنا عندي أمنية إن أنا أسلم عليكي، بس قلت الأول أرحب بيك. شكراً يا ريس، شكراً يا ريس، يا عزيز مصر، كلنا بنحبك. شعبك بيحبك يا ريس. وشكراً على الأمن والأمان اللي احنا عايشين فيه. أشكرك جداً يا ريس. لا، الشعب كله، الشعب كله حاسس بكل الإنجازات، حاسس بكل حاجة. شكراً، شكراً يا ريس. شكرا. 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 شكرا يا رئيس. يا رئيس.